وعلشان اسهل عليكم الموضوع هسيب لكم رابط الكورس او اللينك بتاع الكورس في اول تعليق مثبت على الفيديو ده او تحت الفيديو ده، وهسيبه كمان في وصف الفيديو. تقدروا تضغطوا على الرابط او على اللينك، هيوديكم للصفحة بتاعة الكورس تقدروا تشتركوا فيه، وان شاء الله الكورس يتفتح لكم وان شاء الله تستفيدوا منه، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. من الكورسات المهمة قوي من وجهة نظري لاي اخصائي، لاي اب، لاي ام، كورس تحليل السلوك التطبيقي اللي هو كورس ABA. الكورس ده انت بتتعلم فيه حاجات كتير جدا، بداية من التقييم، ازاي بتجمع المعلومات عن الطفل، ازاي بتحدد السلوك المستهدف، السلوك المضطرب، السلوك اللي فيه مشكلة عند الطفل، ازاي بتقدر تحط سلوك بديل، يعني سلوك تبنيه مكان السلوك المستهدف او السلوك اللي مسبب مشاكل عند الطفل ده، ازاي كمان بنحكم على السلوك ده ان احنا محتاجين نشتغل عليه ولا لا، ازاي بنقيم مهارات الطفل. كمان بعد كده بنبدأ نعرف ايه الاعدادات اللي محتاجين نطبقها قبل ما نبدأ نحط الخطة العلاجية، ايه الاعدادات بتاعة تطبيق الخطة العلاجية، وازاي بنبني خطة تدخل علاجي كاملة او خطة تعليم فردية. بعد كده بتدرس فيه ايه هي الفنيات اللي تقدر تستخدمها مع السلوكيات الغير مرغوبة. يعني عندنا 3 انواع من الخطط اللي ممكن نعملها. عندنا سلوكيات غير مرغوبة او سلوكيات غير جيدة او سلوكيات احنا رافضينها عند الطفل محتاجين نشتغل عليها. ايه الفنيات اللي ممكن نستخدمها علشان نشتغل على السلوكيات دي؟ ازاي اقدر اقلل السلوك العدواني؟ ازاي اقدر اقلل تشتت الانتباه؟ ازاي اقدر اقلل الرفرفة عند الطفل؟ ازاي اقدر اقلل ان الطفل ده بيرمي الادوات، الطفل ده غير منظم، اي سلوك انا رافضه عند الطفل؟ ايه الفنية المناسبة للسلوك ده؟ كل ده بنتعلمه في كورس تحليل السلوك التطبيقي. كمان بنتعلم ازاي او ايه الفنيات اللي اقدر ابني بيها سلوك معين او مهارة معينة عند الطفل. يعني مثلا عندي طفل ما بيعرفش يستخدم الحمام، عندي طفل ما بيعرفش يستخدم الصابون والحوض علشان يغسل ايديه، عندي طفل ما بيقدرش ينتج معايا كلمات، عندي طفل ما بيعرفش يشتغل معايا في جلسة التخاطب، عندي طفل ما بيقدرش يشتغل مهارات معينة في جلسة تنمية المهارات. كل الكلام ده ناخد محاضرة كاملة عن ايه الفنيات اللي نقدر نستخدمها في بناء سلوك جيد عند الطفل، او كمان في زيادة السلوكيات الجيدة. زي ما قلت عندنا أهداف أو عندنا سلوكيات محتاجين نقللها، كمان عندنا سلوكيات محتاجين نبنيها، دي اللي كنت بتكلم عنها، وكمان عندنا سلوكيات بتحصل بمرات قليلة محتاجين نزودها. زي إيه؟ عندي مثلا ولد التواصل البصري عنده بيتواصل بصريا بس مش بالشكل الكافي أو مش بالمستوى المطلوب. ازاي اقدر ازود التواصل البصري عنده؟ يبقى انا عندي 3 انواع من الخطط. خطة هقلل بيها سلوكيات غير مرغوبة، خطة هزود بيها سلوكيات جيدة بس بتحصل بمعدلات قليلة او بشكل قليل، وكمان عندي خطة هبني فيها سلوكيات مش موجودة اصلا عند الطفل. بعد كده بنبدأ ناخد محاضرة عن السلوك اللغوي أو السلوك اللفظي. بعد كده بنبدأ نتكلم عن إدارة جلسة ناجحة مع الطفل، سواء الطفل ده طفل طبيعي، طفل إعاقة عقلية، طفل توحد، أيا كان تشخيص الطفل إيه. إزاي أقدر أدير الجلسة أو أشتغل مع الطفل ده، سواء كنت أخصائي أو أب أو أم زي ما اتفقنا في بداية الفيديو. وبعد كده بنبدأ نتكلم عن أساليب التدريب والتعليم الفعالة. إيه الأساليب اللي أقدر أستخدمها في تدريب الطفل ده، واللي منها مثلا التدريب بالمحاولات المنفصلة أو التدريب في البيئة الطبيعية للطفل، وأساليب تانية كمان. بعد كده في آخر محاضرة بنتكلم عن بيكس، واللي هو نظام التواصل بتبادل الصور، واللي نقدر نستخدمه زي ما هنوضح في المحاضرات إن شاء الله كمحفز للغة أو طريقة نحفز بيها إنتاج الطفل للغة، وليس بديلا للغة زي ما بعض الأخصائيين أو بعض الأهل فاهمين عنه. كمان في نقطة مهمة قوي ما قلتهاش، إن إحنا في المحاضرة الثالثة بنتكلم عن برامج التقييم، إزاي يقيم مهارات الطفل، وبنستخدم كمان أو بنتكلم بشكل مختصر عن الإيبلز، إزاي نطبق الإيبلز مع الطفل. اللي عايز أقوله في النهاية إن الكورس ده مفيد جدا لأي أخصائي أو لأي أب أو أم عايزين يشتغلوا مع أطفالهم في البيت. وعلشان كده أو علشان نسهل الموضوع أو أسهل الموضوع عليكم دلوقتي، زي ما احنا عارفين أنت تقدر تاخد الكورس معايا سواء حضور مباشر في أي مركز من المراكز اللي بدي فيها الكورس، أو تقدر تاخده أونلاين. بس دلوقتي كمان الكورس بقى متوفر على القناة، تقدر تاخد الكورس ده يتفتح لك لمدة شهر، تذاكر الكورس وقت ما أنت عايز، وتقدر تتواصل معايا في أي وقت تسألني عن أي جزئية أو أي نقطة واقفة معاك، أو أي حاجة مش عارف تطبقها أو مش فاهمها كويس، وأنا بقدر أتواصل معاك وأفهمها لك، وبكون معاك خطوة بخطوة لغاية ما تفهم كل النقط إن شاء الله. علشان تقدر تاخد الكورس ده أو تاخد أي حاجة تانية محطوطة على اليوتيوب بس مقفولة، لازم تنتسب للقناة. يعني إيه تنتسب للقناة؟ جنب كلمة اشتراك بتلاقي كلمة اسمها انتساب.
كلمة انتساب دي لو ضغطت عليها هيتفتح لك مستويات كتير قوي. مستوى مثلا لو عايز تحجز تقييم، مستوى لو عايز تاخد ورشة الايبلز، مستوى تاني لو عايز تاخد دورة تحليل السلوك التطبيقي. بتضغط على المستوى اللي انت عايزه وبتقدر تدفع قيمة او رسوم المستوى ده. كل حاجة ليها تكلفة معينة، بتقدر تدفع الرسوم دي سواء من خلال فيزا او تقريبا كمان ممكن تدفع من خلال فودافون كاش. الكورس بيتفتح لك لمدة شهر زي ما قلت لك، بتذاكر الكورس وقت ما انت عايز وبتقدر تتواصل معاه. كده انا سهلت لكم موضوع ان انت تاخد الكورس. ممكن تاخده زي ما قلت اونلاين او تاخده حضور مباشر في المركز او تقدر تاخده من خلال ميزة الانتساب. وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.